السلام عليكم. المهم هاد الهضره موجهه لجميع المغاربه، غندوي بالدارجه المغربيه حيت هذا الموضوع ديال المغاربه، خاص ديال المغاربه صافي، ماشي ديال جميع دول العرب، مصر وبقيه البلدان. هذا الموضوع غير ديال المغاربه. المهم اي مغربي بغى يخدم في الانترنت زعما، وبغى يشري مشتركين في اليوتيوب ولا مشاهدات ولا معجبين، سواء في اليوتيوب ولا الفيسبوك ولا الانستغرام ولا اي موقع من باقي مواقع التواصل الاجتماعي، اللي بغى يشري شي حاجه في انترنت. غنقول لكم دابا احسن حساب بنكي غتصاوبوا، احسن حساب بنكي على حسب تجربتي للحسابات البنكيه، احسن حساب بنكي صاوبته وكيقطع 30 ولا 33 درهم في العام. ارخص حساب بنكي رخيص بزاف، ما كيقطعش بزاف، غير 30 ولا 33 درهم في العام. كنصحكم التجاري وفا بانك، التجاري وفا بانك صاوبتو وما فيه حتى مشاكل. هذوك الناس اللي كيقولوا التجاري وفا بانك ما صلحش الخدمات ديال الانترنت وما كيفعلش الباي بال وما كيصلحش للشراء عبر الانترنت، هذوك الناس راه ما عارفين والو، ما عارفين كاع الطريقه باش يتعاملوا مع الحساب ديال التجاري وفا بانك. انا صوبت الحساب التجاري وفا بانك وعندي الكونت في انترنت وعندي لابليكاسيون تجاري وفا بانك. شحال من مره شريت التعبئه في تجاري وفا بانك. الا بغيتي زعما تخلص الضوء كتخلص الضوء، الا بغيتي تخلص الويفي كتخلص الويفي، الا بغيتي تخلص الماء كتخلص الماء، غير من الحساب ديال تجاري وفا بانك. هذوك الناس اللي كيقولوا راه ما مزيان تجاري وفا بانك هما ما كيعرفوش يخدموا به، هما ما كيعرفوش يخدموا به اصلا. انا فعلت الباي بال بهاد البطاقات التجاريه وفا بانك، وشحال من مره وشريت الدومين للموقع ديالي، شريت الدومين للموقع ديالي، شريته ب 15 درهم. وشريت واحد اخر حيت عندي جوج مواقع، شريت الدومين الاول للموقع ديالي الاول وشريت الدومين الثاني للموقع ديالي الثاني. وهي ها هي الفيزا، ها هي التجاري وفا بانك كما شفتوها. هي البطاقه ديالي، هذه الصالحه ديالي وكنخدم بها على الانترنت. اي حاجه كنبغي نشريها فعلت بها الباي بال. كما كتعرفوا باللي الباي بال معروف، هو اول شركه في العالم معروفه. الباي بال هي افضل شركه لارسال واستقبال المدفوعات والشراء من الانترنت. فعلت بها الباي بال. باش تيقوني يا الخوتي غنوري لكم الحساب ديالي وداك لابليكاسيون تجاري وفا بانك، ونوري لكم الرصيد ديالي اللي فيه، الرصيد اللي فيه، ونوري لكم بطاقه ويب باي ديال الانترنت باش تيقوني نيت. الا ما طيقتونيش هيا بينا باش نوري لكم الدليل. المهم دابا غنوري لكم داك الحساب. غنمشي للتجاري وفا بانك، ها هو التجاري وفا بانك، التجاري موبيل. كما كتعرفوا يا خوتي بلي التجاري وفا بانك عندها العلاقه بالشركه ديال الباي بال. دابا غندير مود باس، غندير دابا مود باس وندير تسجيل الدخول. وهو الحساب شتو فيه 57 درهم. وملي نكليك على طلب تعبئه ويب باي نوري لكم البطاقه ويب باي. ها هي بطاقه ويب باي ديال الانترنت، هاد البطاقه مخصصه للانترنت، فيها 14 درهم وتم تفعيلها فعلا. ها هو حساب الشيك، حساب الشيك الخاص بي كما تراون. المهم كتجي هنا كتكليكي على هاد القائمه الا بغيتي تشري شي حاجه ولا بغيتي تدخل التعبئه، كتجي هنا تعبئه، وهنا كتختار التعبئه اللي بغيتي تعبئه اورانج، اتصالات المغرب، انوي، ولا الطرق السياره بالمغرب. المهم الا كليكيتي زعما بحال انوي هكا، وهنا كدير نيميرو ديال التليفون، هنا كدير مونطون زعما شحال بغيتي، واش بغيتي التعبئه ديال 10 دراهم، 20، 25، 30، 50 حتى ل 500. وملي كتشري وملي كتختار زعما 10 بحال هكا ثم تاكيد، وكدير تاكيد هكا. عفوا انا ما درت الرقم، غندير الرقم 06 38 81 38 23.
ثم تأكيد. ومن بعد كتختار اللي بغيتي. الا بغيتي زعما غوشارج نورمال، الا بغيتي زعما تكون تعبئه نورمال، ولا بغيتيها نجمه 6 غير ديال الفيسبوك والواتساب والانستغرام وتويتر والتيك توك، الا بغيتيها نجمه 8، الا بغيتيها سوايع، الا بغيتيها نجمه 3 غير ديال الانترنت صافي، الا بغيتيها نجمه 1. المهم كتختار اللي بغيتي. مثلا انا غنختار دابا، انا غنختار نجمه. المهم غندير هادشي قدام عينيكم باش تشوفوا. المهم غنختار دابا نجمه 1. نجمه 1 بغيتها سوايع انا نصوني شي حاجه. المهم تاكيد، كدير تاكيد. قبل ما دير تاكيد كتختار حساب الخصم، ثم كتختار داك الحساب اللي فيه فلوس، هو ديال الانترنت نت، وكدير تاكيد. وملي كدير تاكيد كدير استمر، وكيوصلك واحد الرمز في الرقم ديال التليفون اللي عندك اللي صوبتي به هاد حساب التجاري وفا بنك. هو غيجي عندي. ومن بعد تأكيد هكا، عفوا أعتقد أن الرمز غلط. ثم تأكيد هكا. تم أخذ أدائكم بعين الاعتبار، وبمجرد الانتهاء من تنفيذه يمكنكم طباعة إيصال الأداء الخاص بكم في أي وقت على فضائكم التجاري نت. ثم استمر، وغيجينا واحد الميساج، وغندخلو على هذا الميساج. كما كتشوفوا recharge effective votre numéro d'opérateur le هو الكود pour toute information contact. وغيجيني واحد الميساج اخر، الميساج ديال بان التعبئه دخلات ليا. كما كتشوفوا بعينكم vous avez recharge 10 دراهم vous bénéficiez du jeu appel national variable 3 jours. المهم ها هي التعبئه، وها هو السولد عندي دخل. كما كتشوفوا بعينكم هاني عبأت دابا الكارت وعندي ساعة. المهم إلا بغيتي القائمة تسديد الفواتير، مثلا إلا بغيتي تخلص الضوء ولا الماء ولا شي حاجة، كتجي هنا، كتجي هنا كاش التحويلات ولا تسديد الفواتير، عفوا ماشي التحويلات، تسديد الفواتير هكا. إلا بغيتي تخلص الضوء هنا، الهواتف والانترنت، الخدمات، المياه والكهرباء، إلا بغيتي تخلص الضوء وكتجي لتحت هنا الضرائب والرسوم ورسوم الميناء، هنا مشتريات الانترنت، تبرعات، مدارس وجامعات، منظمات التمويل الخاصة والتأمين. المهم أنا كنوصف لكم بلي التجاري وفا بنك هو أحسن حساب بنكي خاصك تصاوبو نيت، ماشي نيت وصوب هاد الحساب، غينفعك في الانترنت وفي الخدمات ديالك وفي كل شيء. المهم كما أعتقد أن هذا كل شيء في هذا المقطع.